نحمده ونصلي على رسوله الكريم. إخوتنا وأخواتنا في فلسطين الدامية، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. نحن اجتمعنا هاهنا كي نحيي إخواننا الفلسطينيين المرابطين في الأرض المقدسة ومسجدها المبارك على وقفتهم النبيلة في وجه أعداء الله المفسدين الذين حاولوا تدنيسه. ونؤكد للشعب الفلسطيني إننا في باكستان نقف إلى جانبهم قلبا وقالبا كوقوفنا إلى جانب الحرمين الشريفين، ولن نسمح بالاعتداء عليها بحال من الأحوال. وإننا نعتبر الدفاع عن المسجد الأقصى وتحريره والتضحية من أجله فرض وواجب على جميع المسلمين، ولا يكتمل إيمان مسلم إلا بحبه والشوق إلى زيارته ودفع ما يحيط به من أخطار وما يتعرض له من انتهاكات. وهذا الواجب الديني هو أسوة لإيماننا. استمعوا أيها الإخوة الفلسطينيون، أنتم على بالنا دائما ولستم وحدكم، بل إن شباب جمعية علماء الإسلام باكستان وأعضائها وقادتها كلهم واقفون معكم جنبا بجنب وقدما بقدم في نوازل نزلت بكم. ولا جرم أن إسرائيل الواغلة سوف يحاسب يوما وتذهب ريحها إن شاء الله العزيز. ومن هذه المنصة نظهر للعالم أجمع بأن العدوان الإسرائيلي على المسجد الأقصى المبارك القبلة الأولى للمسلمين ومصرى نبينا عليه الصلاة والسلام، والتعدي على المؤمنين المرابطين فيه على يد الاحتلال الصهيوني القذر هو عدوان على الأمة الإسلامية بأسرها واستخفاف بمقدسات المسلمين جمعاء. وفي هذا المنطلق نعتبر أن الصمت المطبق عن تنديد واستنكار في كل ما يجري في المقدسات الإسلامية وفي أهم قضاياها، وخاصة في مصرى رسول الله صلى الله عليه وسلم، جريمة نكراء. والسكوت في ذلك من شأنه أن يثير الشكوك والشبهات في قلوب المسلمين. فعلى حكام المسلمين وقادتهم أن يقدموا الدعم والمعونة المادية والمعنوية وتكثيف الجهود لنصرة الأقصى وأهل القدس بكل الوسائل لتثبيتهم أمام عدونا الغاشم، لأن مجرد التصريحات والإدانات لا تقدم ولا تؤخر شيئا، بل إن هذا أوان النهوض. وإنه تقع على منظمة مؤتمر الإسلامي وجامعة الدول العربية وحكام الدول الإسلامية مسؤولية إنهاء هذه الفضائح الإسرائيلية. ويجب أن تفتح الدول الإسلامية والعربية التي تريد الانطباع مع إسرائيل عيونها أمام هذا العدوان والإرهاب الإسرائيلي، وهذا الإرهاب المستمر تحت رعاية الولايات المتحدة التي لا صوت له في قراراتها في المجلس الأمن إلا صوتها. فعلى الدول العربية أن يتعلم درسا من الظروف العصيبة الراهنة وأن يكسر صمتها المثير للقلق. فلو أننا لن ننكل بهذا العدو الغاصب إسرائيل، فإنه قد يشكل للحرمين الشريفين صورة خطر جسيم. وإننا نناشد الأمة الإسلامية
أن تسجل احتجاجاتها ضد إسرائيل في جميع أنحاء العالم. ويجب على الأمة الإسلامية حكومة وشعبا وقيادة أن تلم شملها وتتوحد لكف هذا العدوان الغاشم. وأخيرا نعيد القول بأننا كلنا مستعدون لتقديم كل تضحية. وجمعية علماء الإسلام باكستان في هذا الوقت العصيب وتعلن وقوفها قلبا وقالبا إلى جانب الشعب الفلسطيني، ونتشرف بأن نبذل أرواحنا رخيصة في سبيل الدفاع عنها، والله المستعان وهو ولي المسلمين، وإليه تصير الأمور في الدنيا والآخرة. وهذا في الحقيقة التضامن مع الشعب الفلسطيني بشكل هذه المسيرات في باكستان وفي كل أنحاء دولتنا.